هاي حبيبتي. هاي. انا جوعان بدي اكل. وانا مريضه بدي ارتاح. سلامة قلبك. لا انا ما كان قصدي اقول لك قومي تحضري لي عشاء، انا كان قصدي اقول لك بركي انا وياك بنروح سوا على شي مطعم برا بناكل، مطعم فخم، شموع، كافيار. او يلا بلاها خلص. لا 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 شو بلاها، كنت عم بمزح معك، انا ما في شيء، ماني مريضه ليك مثل القردة. اسم الله عليكي، وانا كنت عم بمزح معك، لا في مطعم ولا في شموع ولا في كافيار. فوتي انقلعي حطي لي العشاء لشوف.